اقول لك اعطيني رقم البيبي مالتك. ايش بيك؟ شسوي برقم بيبيتي؟ انت ايش بيك؟ شو عليه بيبيتك؟ بابا رقم البيبي مالتك، يعني رقم البلاك بيري. البلاك بيري. هو اكو واحد ما يحب بيبي؟ الآن من زين العراق عالم بلاك بيري بلا حدود، خدمات التواصل الاجتماعي والدردشة وأكثر.